الو الو، خير. مساء الخير. اهلا وسهلا. الفنان الجميل والكبير الاستاذ الكبير صابر الرباعي، مساء الخير. اهلا، مساء النور ليكم عليكم كلكم وضيوفك الكرام وكل المشاهدين. ممكن تقول لي قالوا اللي بيحب بجد ولا يعني صعب؟ انا محظوظ مرتين، يعني ان انا اشتغل مع صابر الرباعي اكتر اغنيه، وبرضه صابر يكلمني النهارده. يعني الحقيقه الاحساس اللي عنده، يعني حضرتك لسه كان الاستاذ هاني بيقول ازاي حضرتك يا استاذ صابر نقلت الاحساس ببراعه شديده. الحقيقه يعني دي مش راي حد فني، يعني مش ممكن في حد كده. طيب، هو الواحد مش ممكن يغني لو ما كانش الكلام هو النجم، يعني النجم. هو ما كانش، اذا ما كانش الكلام من الصميم مش ممكن الواحد يغنيه بصدق. فهو الكلام اللي يفارض نفسه قبل الفنان اساسا، او قبل المطرب، وبعدين يجي التلحين والتوزيع، والمطرب هو يكمل البرواز، يعني مثل ما بتقولوا بالمصري يكمل البرواز. وطبعا لو ما كانش الشاعر الكبير اللي نعتبره انا وكذلك محظوظ انه غنيت له، اخويا وصديقي قبل ما يكون شاعر، قبل ما يكون استاذ في الشعر وفي الكلمه وفي النجاحات اللي تحكي عنه. يعني طب اقول ايه انا يا صابر؟ مش عارف اقول حاجه. يعني واضح ان في توحد وجداني بينكم. لا، يعني دي واضحه جدا في عدد كبير من الاغاني. يعني ان الكلام بتاعي يغنيه صوت زي صابر الرباعي. يعني صابر الرباعي اساسا لو غنى اي لغه، لو غنى تركي، لو غنى هيكسر الدنيا. يعني صحيح. مش محتاج ان انا افهم اللغه بتاعته، يعني صوته يطرب اي حد من غير ما حتى يفهم الكلام. فما بالك لما يغني بقى كلامي، فده حاجه كبيره جدا يعني بالنسبه لي. وانا عايز اقول لك ان انت وحشني جدا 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 يعني جدا على راي الاغنيه اللي كنا عاملينها اسم الالبوم وحشني جدا. وحشني جدا دي من لكن بص الجمل اللي انت بتقولها ازاي يا استاذ صابر، وانت بتقول اللي يحب بجد عمره لا ما بيكرهش، لكن هو لا عارف لا يحب ولا يكره. كأنك نقلت لنا الحاله بالظبط، وانت بتقول اخلاصي يبقى عبء عليك. يعني اخلاصي يكون حمل عليك. حمل، ما هو عبء ضحكة ليك اخلاصي يكون حمل. يعني انت مش عايزني ابقى مخلص عشان انت يبقى عندك فرصه انك تخلص مني. فرصه تخلص يعني. ايه البراعه دي؟ يعني هو شو انا نحب نقول، الحمد لله ده فضل من عند ربي طبعا، وما ننساش فضل كذلك الملحن طبعا. وليد سعد طبعا. وليد سعد ده مبدع طبعا. يعني وليد مبدع طبعا. يعني نعتبره بليغ حمدي الزمن هذا، يعني هذا فرد الكلام كله فيه طبعا. فهو بيفصل الكلمه، بيفصل اللحن والجمله اللحنيه في الكلمه بطريقه سلسه وقريبه جدا من الناس. وانا نحب نقول في كلمه هاني عبد الكريم، مع حفظ الالقاب لانه استاذ كبير، عنده فلسفه خاصه به، عنده مدرسه خاصه به. يعني اول وهله تسمع اغنيه تقول هذه لفلان، لكن هاني يعني لفلان اللي هو هاني، يعني او يعني على طول تعرف انه ان الجمله دي بتاعت هاني عبد الكريم. غيره ممكن تغلط تقول لا والله ممكن هذا الكلام، يعني لانه مدرسه، عمل لون، عمل مدرسه، عنده فلسفه في الكلام، مش فلسفه، يعني قصدي بالفلسفه مش صعوبه او فكر، يعني فكر بالضبط. الفلسفه هي الفكر، هي طريقه صياغه الكلمه بموضوع قريب جدا من الناس، بموضوع سلس، بطريقه سلسه وفي عبقريه يعني. صحيح. هاني يعني بالنسبه انا اضافه في حياتي صراحه. استاذ صابر، احيانا احيانا الفنان او المطرب حسب احساسه بالكلمه، يعني ممكن يقول مثلا حضرتك تقول للاستاذ هاني مش حاسسها قوي، يعني طبعا الجمله صعبه عليا، مش قادره اوصل منها معنى. هل نقاشات من دي بتتم مع هاني ولا هاني دكتاتور؟ لا ابدا. لا بالعكس، ده اروع الحان عملها لي صابر. يعني حلفت اقول لك لحن صابر الرباعي. يعني طبعا يعني اتعاملت معاه كمان كملحن. يعني حتى ما عندوش الديكتاتوريه ولا انا عندي ديكتاتوريه، ففي كيمياء
حاصله بتخلي الواحد ان عارفين ان المصلحه واحده، يعني انا سميتها توحد وجداني. ايوه طبعا توحد وجداني باينه قوي. الواحد عايز يوصل لاعلى حاجه في الاغنيه يعني. احنا ما نفكرش في الشغل، لان علاقتنا اكبر من الشغل، يعني علاقه صداقه يعني، حتى واخوه كبيره يعني. انا سنين اليوم، احنا عندنا سنوات مع بعض. ده شرف ليا. ممكن يصير في يعني في مرحله ثانيه على فكره. يعني المرحله الاولى هي العلاقه، هي البيت، هي الاكل مع بعض، هي كل الحالات اللي ممكن نعيشها مع بعض يعني. فدخلت بيته ودخل بيتي، فصارت اخوه وصداقه، علاقه كبيره. ياتي بعد هذا كله الشغل وتفاصيل الشغل. لما نحط راسنا بالعمل، ولا لما نمسك العود وهو يمسك القلم، ولما او حد اخر يسمعني وهو يكون من كلمات هاني، طبعا في تركيز اكيد. لازم نركز، لازم نقول هون لازم نغير هون، او نضيف كلمه اخرى ممكن تسهل، ممكن كده. لا، ما فيش ديكتاتوريه في العمل، بالعكس احنا نحتاج الى ورشات العمل يعني. ايه اقرب حاجه الى قلب صابر رباعي بشكل شخصي؟ بالتاكيد عارف حاجه، دايما المطرب بيقول لك كلهم ولادي على كل الاغاني، فما تقوليش الاجابه دي. اكيد في اغنيه معينه لهاني عبد الكريم هي الاقرب الى وجدان صابر رباعي. يعني في كم هائل، حلفت اقول لك دقت فيك، قول يا هاني. ببساطه والله ببساطه. طبعا حفلات تؤسس بأغاني هاني بعدد كبير يعني. يعني ما فيش أغنية واحدة. لا، هاني احنا عندنا يعني النجاحات تتكلم عن نفسها يعني، من خلال الكلمة، من خلال اللحن. فنجاحات انا بحب دايب بيك يا استاذ صابر. يعني مش ممكن كم المعاني والصدق اللي موجود في هذه الاغنيه الحقيقه، يعني بتوجع قوي. انا بحب، حلفت اقول لك كمان يعني صابر كمان عامل لحن بجد من اروع الالحان يعني. حلفت اقول لك. حلفت اقول لك يعني استاذ صابر شويه مصري بقى. استاذ صابر يعني عايزين كده ايه يعني تتعشى بقى مع هاني، تتغدى معاه زي ما تحب يعني، بس تديني كده كام اغنيه مصري بقى. احنا نزلنا قريب يعني، قريب جدا نزلنا انا بحن. انا بحن طبعا. انا بحن لسه نازله. ونازلين كذلك في 2017 بعدد كبير يعني. عدد كبير من الاغاني الاخرى يعني. احنا عملنا مع بعض، جهزنا 4 اغاني منهم انا بحن و3 اغاني اخرى. وفي اغنيه انا بموت فيها برضو يعني. مش عارف نقولها ولا. خلينا نقول لك يعني اعجاب وتقدير المصريين بيك يا استاذ صابر، لان حضرتك الحقيقه من المواهب العربيه اللي بنفتخر بيها جدا جدا يعني. لما حد يجي يقول لنا الوطن العربي فنقول صابر الرباعي موجود في الوطن، فاحنا الحقيقه فخورين بيك جدا الحقيقه. كمان صابر عملنا مع بعض اغنيه لمصر، انا بعتبرها من احلى الاغاني. اقول اسمك وطعم حروف وعجباني، فتات سكر بتتبعتر على لساني، بحب الكلمه قالها لك كتير قبلي، بحب الكلمه هيقولها كتير بعدي، لكن حبك مفيش ولا قبل ولا بعده، بقول يا مصر احس بروحي لعندك رايحه سبقاني. وده احساس صابر انا متاكده. بص بقى، مش معايا وما تقوليش حاجه كده على التليفون، لا تديني حاجه بقى عشان انت معانا، ما اقدرش. لست من هواة الغناء في التليفون صراحه يعني، لان التليفون بيبوظ الصوت، ما بيحسنش الصوت. لا بس لا، انت صوتك حلو في اي حته. اي حاجه. احنا لسه بنقول عنك تغني بمزيكا، يعني تغني من غير مزيكا. الوحيد اللي في اللايف يعني زي الغنى في الاستوديو في كل حاجه يعني. صح. على فكره انا عايز اقول حاجه كمان، ان صابر رباعي يعني بيعمل مشكله في الاستوديو، لان من حلاوه كل ما يجي يعني احنا كل ما نيجي نعيد يبقى احسن، الغنى يبقى احسن واحنا بنسجل. فتحتاروا الواحد يقول يا ربي، طب انا كنت يعني اللي بسجل معاه اللي صوته مش حلو قوي كده بيبقى سهل قوي، بيبقى اول تيك وخلاص وخلصنا ومشينا يعني. انما صابر كل ما نيجي نقول له ايه يقول لي طب ممكن اعيد، فيعيد احلى، فنفضل مطولين يعني. المفروض هو اي تيك غنى هيتاخد من دول هو احسن من التاني، فالواحد بيبقى في حيره يعني. الله، مش هتقول حاجه يا استاذ صابر؟ قالوا ان اللي يحب بجد لو فضيه للي يحبه، ما يحبش بس ما يكرهش، وانا فضي تعبت بجد قد ما بتعب لك ريتك ولا عارف حتى ما احبكش،
الله دقت بيك تبقى عايزني اكون حواليك، ضحكت ليك اخلاص يكون حمل عليك، في الحالتين ساكت لا بنساك ولا عايز انساك. الله الله الله. انا عايزه اشكرك عشان حضرتك اخترت القبليه اللي انا اخترته النهارده احطه لحضرتك ما انا عارف بشكرك، ويعني دايما تغمرنا بفنك الجميل يا استاذ صابر، ليك مكانه خاصه جدا جدا في قلوبنا كمصريين، ربنا يوفقك دايما وتفضل منور بفنك الجميل ده. حبيبي يا استاذ، حبيبي. شكرا للفنان الكبير.